يارا يارا، وصلت بالسلامة؟ طب حمد الله على السلامة. بس بصراحة دماغي مش مرتاحة. يعني انت سافرتي فجأة كده وقلتي لي تعالى نجرب علاقة عن بعد. هو ده كلام يتقال؟ انت عارفة يعني ايه علاقة عن بعد؟ يعني love disconnected relationship، يعني بحبك من غير ما اشوفك، من غير صوتك الطبيعي، من غير لمة، من غير وجود حقيقي. احنا بنحب بعض، اه، بس كل واحد في مكان واحد بيصحى والتاني بيجهز ينام. كل حاجة بقت مسجات، مكالمات، تسجيلات. بس هل ده كفاية؟ هل الكلام بس يخلي العلاقة تكمل؟ في دراسة اتعملت في 2012 قالت إن سماع صوت اللي بتحبه بيقلل التوتر وبيزود هرمونات الراحة والسعادة. بس في الحقيقة الصوت اللي بيوصل في المكالمة مش صوتك الحقيقي، علشان الموبايل بيحول الصوت لتردد عالي حوالي 3000 هرتز، والصوت الطبيعي أقل من كده بكتير. يعني اللي بيسمعك سامع نسخة رقمية من صوتك. والمفاجأة التانية، جسم الإنسان بيطلع مواد كيميائية اسمها فيرومونات، دي بتخلي الناس ترتاح لبعض. أو لأ، بس للأسف دي مش بتوصل لأ في فيديو كول ولا في تسجيل صوتي. يعني حتى لو اتكلمنا بالساعات المشاعر مش دايما بتتنقل. زي ما احنا فاكرين جامعة أوهايو عملت بحث مهم، لقوا إن تالت العلاقات اللي بدأت عن بعد ولما الطرفين رجعوا لبعض انتهت العلاقة بعد 3 شهور. بس ليه؟ علشان المسافة بتخلي كل طرف يتخيل صورة مثالية عن التاني. بس لما يقابلوا الحقيقة تبان، ويكتشف إنه كان شايف حلم مش بني آدم. في MIT الدكتورة شيري توركل قالت التعاطف محتاج تواصل مباشر، محتاج نظر، نبرة، مش بس كلام على شاشة. يعني المكالمة أبدا مش زي اللقاء وجها لوجه، وده طبيعي. مش نقص في الحب بس، لأننا بني آدمين بنحتاج حاجات أكتر من الكلام. طب إيه الحل؟ لو ناوي تدخل علاقة عن بعد لازم تفهم الآتي: التواصل لازم يكون واضح وصريح، متفترضش إن التاني هيفهمك لوحده. العلاقة محتاجة نية ومجهود وصبر، بس لو الحب حقيقي المجهود يستاهل الخلاصة. العلاقات عن بعد مش مستحيلة، بس لازم الاتنين يبقوا عايزين يكملوا رغم فرق المسافات، الوقت، الشبكة، والمواقف. وفي الآخر قولي في الكومنتات، جربت علاقة عن بعد؟ نجحت ولا لأ؟ ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وفعل الجرس علشان تتابع كل جديد من دماغ أون، اللي بيكلمك عن العلم والواقع وكل حاجة بين السطور. نشوفك الحلقة الجاية. سلام.